السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بي عندكم ومرحبا بكم عندي. كنحيي الناس المغاربة كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، وكنطلب الله يسهل على كل واحد في بلاد الغربة مسكين، وبزاف ديال الامور واقعين تواصلوا معايا ناس كتار، وكنطلب الله يفتح لكم بيبان الخير. معكم الشريف ياسين مول الزاج، الملقب بمول الزاج، اللي كنتواجد في مدينة سالا. واسم ديال اللقب ديال مول الزاج هو تخلق معايا منذ الصغر. انا كنت كندير الزاج بزاف، كنت بعض المرات كيشدني داكشي كنشد، كنبدا نلعب بالزاج كنشدو، ما عرفت ماشي كنلعب به، كنبدا نعجن الدجاج وداكشي ما كيطرى ليا حتى شي حاجة، يعني ما كنجرحو ما حتى حاجة. الحمد لله هذه بركة ديال الله ومن فضل الله ربي اللي عطانا هادشي. حنا الاصل ديالنا جا هادشي من الشرفة، اصلنا من الشرفة، يعني جدودنا وداكشي كانوا كيداويو بهادشي البركة، وكانوا كيداويو الزحاف، اللي ما كيدويش كيولي يهضر باذن الله، باذن الله. وتبت معايا هاد البركة منذ الصغر، وبقى هادشي حيت كنت يعني تان كنت بقرايتي، وكنت يعني كنقرا وشديت يعني غادي نقرا يعني شي حاجة، نخدم شي حاجة، mais الحمد لله ربي دارني في هاد المجال اللي هو مجال ديال الروحانيات وديال الحال وديال الجواد، هو باش كنعالجوا الناس، كنحيدوا السحر، كنبطلوا هادشي انواع السحر، كنعرفوا الامور ديال الناس، يعني كنشخصوا الحالات ديال الناس. بخصوص يعني علاقتي بالزاج، هو الزاج ملي كنخدمو يعني كيجي عندي الشخص اللي تيكون مريض، كنشخص به الحالة ديال الشخص، كندير الكشف هذاك الانسان، كنعرف شنو عنده بالضبط. هادشي كيبقى طبعا شي حوايج كيبقاو خاصين، المهم بصفة عامة كنشخص به الحالة ديال الشخص وكندير ليه بها الكشف. وباش كنبطلوا يعني اسحار وداكشي، عندي عده حوايج يعني اللي هما من القران وبالسنه، الحمد لله داكشي رباني. كاين شي وحدين يقول لك هادشي راه شرك ولا لا، بالعكس راه الشرك هو دوك اللي كيسحروا الناس، كياديو الناس وكيفرقوا الديور وكيشتوا الديور وكيشتوا العائلات، هادوك هما المشركين بصح، وهادوك الله هو اللي غادي ينتقم منهم، هادوك هما اللي الله غادي ينتقم منهم والله ياخذ فيهم الحق. الحمد لله ربي كبير، خلق الداء وخلق الدواء، يعني ربي خلق كما خلق الطبيب، راه كاينين حتى حوايج الطبيب ديال هادشي ديال الروحانيات وهادشي ديال العالم الجن، عالم خفي. الحمد لله عندنا ملوك، اي كاينين ملوك ديال الجن، ملوك كبار ربانيين طبعا 100%، هما باش كيخدموا يعني كنحيدوا داك الاسحار وكنفكوا السحر اللي تيكون بعيد ولا تيكون مدفون وبزاف ديال الامور. ما كاينش هو السحر مدفون وغيتبطل يعني هذا، طبعا تيكونوا خدام روحانيين ديال الله سبحانه وتعالى وربي كيسخرهم. وكان بزاف ديال الامور، كان بحال البنت اللي كيكون عندها العارض او الجن العاشق او الى غير ذلك باش كنحكموه. كاينين جن كبار من داك الجن اللي تيكون فيها كيتحكم، كتكون ما خلات ما دارت، ولكن العارض باقي عنده، باقي عندك المانع. الجن اخطر جن دوزت في ال domaine ديالنا، الجن تقريبا كامل صعيب، mais كاين الجن اليهودي شوية صعيب، الجن اللي ما تيكونش مسلم تيكون متبع طريقه اليهود والمسيح، ولا كاين الجن ثاني اللي يكون ما متبع حتى ديانة، طاح حالات بزاف في هذا الشكل، هذاك كيكون صعيب بزاف، الا ما تحكمش وما تسنسلش ما كيخرجش، فهمتي؟ هذا هو الامر، حساب كل واحد وشنو، على حساب كل واحد وكيفاش الحالة ديالو وكيفاش الامر ديالو، داكشي كنتبعو حنا الحكم ديالهم، هما اللي تيعطونا الحكم، فهمتي؟ على حساب كل واحد وكيفاش المحاكم كيفاش كدوز، هذا هو الامر اللي كاين عنده. الناس اللي مطفرين على الميدان تنقول لهم راه هادشي صعيب يعني بزاف، الانسان ما خصوش يدخل على هذا الميدان، هو راه صعيب، راه داكشي كيرجع لكم من بعد، كونوا اكيدين. راه اللي كيطفل، انا ما نقول لكم حتى حاجة، كل واحد حياته تكواليني، راه الناس كتطفل على المجال راه كيتاداو منه، بحال غير الدون في المثال، غير مسالة بسيطة راه صعيب اي واحد يديرو، ماشي اي واحد كيديرو، كل معطي ليه وعنده بزاف ديال الامور ديالو اللي كتخصو باش ما كيعاديش، باش ما كيرجعش على الناس، فهمتي؟ لهذا الناس كيلتجؤوا عند اشخاص متمكنين روحانيين، تيكون شي روحاني متمكن في اموره وداكشي هو اللي كيلتجؤوا عنده. والحمد لله عالجنا ناس كثار، يعني يعني بالرقيه طبعا، وبعض الحوايج ديال السنة وبعض الامور اللي كنديروا، طبعا كلشي في الحلال، حنا ما كنديروش شي حاجة اللي هي حرام ولا شي حاجة اللي بالعكس، طبعا كلشي حنا ديال الله، غير الناس وسخوا هذا المجال، لذلك الناس كلشي كيلصقوا كلشي اللي راه شرك، والله يهدي ما خلق، راه كل خلق كيتحاسب مع اللي خلقه. بالنسبة للعلامات كاين شي واحد يشوف الالوان، هادو عندهم علاقة بملوك الجان، ولكن ملوك الجان كما كتشوف كل علام فيه لا اله الا الله محمد رسول الله، او لا ايات قرانية، او لا اسم الله اكبر، او لا، فهمتي؟ لذلك يعني كنعليو باسم الله، فهمتي؟ هذاك الملك كيعلي باسم الله، الا ما كنتش كتذكر الله اصلا وتتبعنا شي طريق ماشي تلي، يعني حنا بروسنا كنجيبوها في راسنا، فهمتي؟ الحمد لله عندنا هادشي رباني والمية في المية، والبركة ديال الله ما كيعطيها حتى شي حد، ربي هو اللي كيسخر، ونطلبوا الله الخير. بسم الله يا ربي. انتم كيف ما شفتوا معنا راح كنخدم يعني بالزاج بحال هكا، وعاد كنهرسو هي ديشان، ومن بعد باش كنخدم به وكندير الكشف للناس اللي كيجيو عندي مرض، ولا الناس تكونوا بعاد، تنخدموا مع الناس في برا خارج الوطن وخارج ارض الوطن، في امريكا او لا في اوروبا ولا جميع الدول. والحمد لله ربي كيجيب التيسير، واللهم لك الحمد. نطلبوا الله الخير والله يفتح لك بيبان الخير. واللي عنده شي امر مرحبا، راه عندي قناة في اليوتيوب اسم المقدم ياسين مول الزاج، اولا كتبغي مول الزاج يطلع لكم. ورقم الهاتف ديالي اللي هو 06 37 95 38 80. ومرحبا بكم. رقم الهاتف هو 06 37 95 38 80. وكنقول لكم مرحبا بكم باي حال، هادشي ديال الجواده واللي عنده شي علاقة مخربق ومرون مرحبا به، تواصل معايا ويكون خير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.